ابكي قبل أن يسألك ربك. ألم تكن تظن أني أراك وأنت تعصاني؟ أما استحييت مني وأنت تختبئ عن أعين الناس وتنساني؟ ابكي، فإن العبد إذا بكى بين يدي سيده رحمه. ابكي، فإن العبد إذا بكى بين يدي سيده رحمه. ابكي، فإن الطفل إذا بكى رحمته أمه، وربنا أرحم بنا من أمهاتنا، بل حتى من أنفسنا.